السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ صباح العسل، صباح السكر، صباح الجمال، صباح او مساء على حسب ما انتي هتشوفي الفيديو بتاعي فيه. انا حبيت بس كده اصبح عليكم علشان انا بمنتج الفيديو الصبح، فانا حبيت كده ايه نصبح كده على بعض ونسلم على بعض. فقلت ايه اصبح عليكم كده وعلى احلى اخوات مش متابعين، احلى اخوات ربنا ادهمني والله العظيم. تعالوا شوفوا بقى لما البنت بقى وامها يجتمعوا مع بعض كده بيطلعوا احلى نتيجة وبيطلعوا حاجات قمر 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 زي ما انتم شايفين. بصوا يا بنات، احنا قلنا النهارده نطلع كده من جو الروتين في المطبخ وجو الاكل وجو الكلام ده كله، فقلنا بقى تعالوا نغير كده ونشوف عملنا ايه. عايزه اقول لكم يعني بصوا، بتمن اتنين، مش هقول واحدة واكون كذابة، بتمن اتنين منهم هتعملوا كل الكمية دي ولسه في حاجات تاني. بس تعالوا كده ندخل على الفيديو ونسمي بسم الله ونصلي على الرسول ونشوف احنا عملنا ايه. بصوا بقى الروتين ده او الفيديو ده النهارده اشتركت، بلاش نقول روتين، الفيديو ده النهارده اشتركت معايا الست مريم فيه. الست مريم فيه قالت لي يا ماما انا هعمل معاكي الروتين ده او هعمل معاكي الفيديو بتاع النهارده وتطلعيني معاكي فيه وكده، انا عايزه اساعدك وعايزاكي فيه وتصوريني وانا بعمل حاجه لوحدي. قلت لها يا سلام بس كده. بس كده حاضر من عينيا. المهم هي غسلت لي العلب اللي قدامكم اللي انتوا شايفينها دي، وهنشوف دلوقتي بس إحنا هنعمل إيه. طيب أنتِ يا أماني بتقولي ب8 علبتين هتعملي مثلًا العلب اللي هي القنبلة دي اللي إحنا شُفناها. آه طبعًا. بُصّوا يا بنات، القنبلة دي دلوقتي عايزة أقول لكم إن هي وصلت 50 جنيه في الأماكن أو العصارات أو الأماكن بتاعة المحلات اللي هي بتعملها. تمام، فطب وإحنا ليه؟ إحنا عايزين برضه كده إيه، يعني نبقى مُدبِّرين، هي ما فيش حاجة دلوقتي بقت مُدبِّرة مش هنضحك على بعض، بس لمّا أنتِ بتعملي الحاجة في البيت غير ما أنتِ بتعمليها برّه. أول حاجة نضافتها دي طبعًا في المرتبة الأولى، تاني حاجة برضه الأسعار بتبقى غير برضه ما أنتِ بتبقي جايباها من برّه. إحنا بنجيب من برّه عشان الكسل والكلام ده كُلّه، لكن بجد والله العظيم لو أنتِ حطيتِ الفكرة في دماغِك وحبيتِ إنِّك تعمليها هتطلّعيها بجودة ونضافة أفضل وأحلى من برّه 100 مرّة. إحنا بس اللي ادّينا برّه أكبر من حجمه عشان تبقوا عارفين. طيب المهم إحنا هنا هنعمل إيه؟ بُصّوا يا بنات، كل اللي إحنا جبناه هاقول لكم على أسعاره والله العظيم بالواحدة، ومش هاكدب عليكم وأقول لكم إن أنا كانت عندي حاجة بايتة ولا كان عندي مش عارفة إيه، لأ، أنا هاكون صريحة معاكم عشان تبقوا عارفين. طيب جبنا الكنتالوبة دي أنا باقول لكم كل حاجة بسعرها زي ما أنا جبتها. واحدة الكنتالوبة دي يا بنات كانت عاملة 10 جنيه، واحدة الكنتالوبة دي كانت عاملة 10 جنيه، كانت حوالي كده نُص كيلو وحاجة فوقيها. طيب نقول نُص كيلو من الكنتالوب، وكيلو من التفاح، تمام، كيلو التفاح عايزة أقول لكم في إمبابة جوّه كُلّه مالي الدنيا ب25 جنيه، عايزة أقول لكم عندي هنا في مدينة الأمل ب35 جنيه، طلعت لبرّه شوية لقيته ب30 جِبت كيلو منه، تمام، يبقى إحنا جِبنا نُص كانتالوب ب10 جنيه، وجِبنا كيلو تفاح ب25 ب30 أدي كده 40 جنيه، 40 جنيه، وعندِك كيلو موز ب15 جنيه، يبقى كده كام؟ يبقى كده 55 جنيه. طيب يبقى فاضل معانا إيه بقى؟ فاضل معانا البرقوق والكيوي. بُصّوا يا بنات، واحدة الكيوي ب2 جنيه ونُص، جبنا ال6 والبرقوق ب35 جنيه، جبنا نُص كيلو ب17 ونُص. طيب 17 ونُص و12 ونُص كام؟ 30 جنيه، يبقى 30 و55 كده 85 جنيه، يبقى الفاكهة لحد دلوقتي كده كام؟ 85 جنيه. طبعًا بالنسبة للعصير اللي قدامكم ده، دي الفراولة اللي أنا كنت عاملاها معاكم، اللي أنا قُلت هاخلّيها لخزين رمضان، اضطريت غصبٍ عني عشان أعمل لهم الفيديو ده، طلّعت لهم كيس منها وضربتها، والمانجا دي والله العظيم كانت آخر كيس في تفريزات المانجا اللي أنا كنت إيه، اللي أنا كنت عاملاها، تمام؟ طيب هنيجي للحلويات، عندي هنا نُص كيلو، مش نُص كيلو، نُص كيلو، يعني ممكن نقول أقل من النُص وأكتر من الربع، كنافة على بسبوسة. مش هاضحك عليكم وأقول لكم إن أنا كانت فايضة حتّة عندي، لأ، دول إحنا اشتريناهم بكام؟ ب25 جنيه، ب25 جنيه. تمام، أنا اديتكم كل المعلومات لحد دلوقتي كده. طيب 25 وقُلنا 85 في الأول يبقى 110، 110 وجبنا
العلب بتاعتهم دول، العلب كانوا عاملين كام يا أماني؟ العلب استنوا بس أجمع كويس كده في دماغي، 25 و85 يبقوا 110 كده صح. العلب دول يا بنات العلبة عاملة 2 جنيه. فأنا جبت منهم 5 علب بس علشان برضو أبقى ظابطة الفلوس اللي أنا ماشية بيها، وأقول لكم إن هي كانت عاملة كام بالظبط. قلت مش مشكلة، إيه اللي هيفيض العلبة اللي هخلصها هغسلها وهحط فيها تاني عادي، مش مشكلة. وللعلم انا العلب اللي فضيت دي كلها صبنتها وغسلتها غسله كويسه ونشفتها وشلتها عندي في المطبخ، برضو لما احب ان انا اعمل حاجه تاني فيها الاقيها موجوده عندي، لان هي كان السليمه لا اتبطنت ولا اتكسرت ولا اي حاجه. فاحنا كده ماشيين تمام وزي الفل لحد دلوقتي. كده كام؟ 120 جنيه. تمام. يبقى زي انا ما قلت لكم بتمن علبتين ولا مش بتمن علبتين؟ الكميه اللي قدامكم دي عملت لي 8 علب، يعني بتمن علبتين هتعملي 8 علب والله العظيم يا بنات. يكفي نظافتها ويكفي ان الفاكهه طازه. الفاكهه اللي هم بياخدوها دي بتبقى بصوا البواقي، بتبقى بيروحوا لبتوع الفاكهه اللي فيها معطوبه، اللي فيها حاجه مش حلوه، اللي مركونه بقالها يوم واتنين، ما بيبقوش واخدين فاكهه كده انت منقياها بايدك ونظيفه وحلوه كده. واول انت ما بتروحي طبعا بتنقي احسن حاجه في الفاكهه، ما تظنيش انك انت بتنقي واحده فيها حته معطوبه ولا بايظه ولا دبلانه كده ولا حاجه، لا طبعا بتنقي الحاجه الحلوه بايدك، وبتجيبي من اي يعني بتجيبي من نوع كويس. المهم انا عن نفسي كأماني ما بحبش بتاعت بره، ما بحبش سلطه الفواكه بتاعت بره ابدا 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 ابدا، ماليش فيها. لاني بصي ما انتش ضامناها، معلش يعني ما انتش ضامناها عيال اللي عاملاها، الفاكهه مغسوله ولا مش مغسوله، الحاجه نظيفه ولا مش نظيفه، المكان اللي هي معموله فيه واتركنت فيه او اتحطت فيه ايه. المهم نسيت اقول لكم برضو على حاجة تاني. وعندك علبة القشطة دي، انا ما عنديش قشطة، مش هقول برضو ان انا عندي كان قشطة في التلاجة والكلام ده كله، لا. انا بجيب سمنتي من بره جاهزة واللبن بغليه كده بالوش بتاعه بيشربوه. فعشان كده انا ما بخليش يعني قشطة ولا بخلي حاجة زي كده. المهم علبة القشطة دي بكام؟ علبة القشطة دي ب7 جنيه. يبقى كده المجموع كام؟ 127. معلش انا نسيت علبة القشطة، ما افتكرتهاش الا دلوقتي. تمام. انتوا عارفين انا عمالة اقول ايه؟ عمالة اقول لا انا اليوم اللي نزلت فيه كنت صارفة فيه 130 جنيه، ف 120 دي جت ازاي؟ فالمهم برضو كل حاجة على قد عملناها، ويكفي في الاول وفي التاني نظافتها زي ما انتم شايفين. بصوا يا بنات عملت ال5 علب دول، وادي بقيه الفاكهه اللي فاضت، ادي بقيه الفاكهه اللي فاضت وبقيه العصير اللي فاض مني اهو، وبقيه البسبوسه والحاجه اللي فاضت اهي والمانجا. تمام. يبقى احنا كده زي ما احنا بنقول بتمن علبتين او علبتين ونص يا ستي لو هنمشي بالورقه والقلم. يا رب الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم، ما تنسوناش باللايك، والسلام عليكم.